في الفيديو ده هشرح لك ازاي تعمل ايجنت يقدر يسجل لك كل مواعيدك، يفكرك بالمواعيد، يحجز لك مواعيد، هعلمك خطوه بخطوه، وفي الاخر هوريك ازاي تاخد كل حاجه ببلاش. يلا نبتدي. ده هو الهدف النهائي بتاعنا. تعالى بقى نبتدي خطوه بخطوه. نعمل كرييت ورك فلو جديد وندوس على التريجر بتاعنا. هنختار اون شات تريجر عشان نعرف نتكلم مع الايجنت، ونيجي بعديها نحط الايجنت، ندوس على اي اي ايجنت، وندوس على الشات موديل. الشات هو عباره عن العقل بتاع الايجنت بتاعنا، فيها كل ال ام اللي ممكن اصلا تفكر فيها. انا بحب اجرب الحاجات بجيميناي، فندوس على جيميناي، نختار الموديل بتاعنا مثلا 2.5 فلاش، ونحط الميموري بتاعتنا. الميموري هو عباره عن الذاكره بتاعت الايجنت بتاعنا، حطيناها هنا. هنا بقى نبتدي نحط التولز بتاعتها اللي الاي اي ايجنت هيبتدي يستخدمها. احنا عايزين كالندر، فهنكتب كالندر وندوس على جوجل كالندر تول. دلوقتي انت عايز تعمل كونكشن ما بين الكالندر وانت ان، هتدوس على كرييت نيو كريدنشال. هنا بقى هتبتدي تحط كل البيانات. تجيب بقى البيانات دي منين؟ هتخش على حاجه اسمها cloud.google، وهنا هتيجي تدوس وتعمل نيو بروجكت. هتعمل نيو بروجكت، موضوع بسيط جدا. هتيجي بقى هنا تدوس على clients، تختار الكلاينت بتاعك، ولو ما عندكش كلاينت هتعمل كرييت نيو كلاينت. هنا هتلاقي كل حاجه فاضيه. اللي انت هتعمله ايه؟ هتدوس على اد سيكريت. لما تدوس عليها هتجيب لك كلاينت سيكريت جديد، وهنا هتعمل كوبي للكلاينت سيكريت بتاعنا، ونيجي نعمل له بيست هنا كده في الكلاينت سيكريت. وفوق هتلاقي حاجه اسمها كلاينت اي دي، هتاخده كوبي وتحطه هنا وتعمل سيف. اول ما تعمل سيف هيقول لك كونكتد سكسسفولي، وفي الاخر خالص هتعمل ساين ان ويز جوجل، تخش على الاكونت بتاعك اللي انت عايزه يكون مربوط بكل حاجه. وبس كده، دي كل حاجه. في الاوتوميشن بتاعنا كان عندنا اوبشنز كتيره جدا، بس احنا عايزين نبتدي بابسط حاجه ممكنه، انك تسجل ميعاد مثلا. فاحنا هنيجي هنا وندوس عليها، هتعمل الريسورس هو ايفنت، والاوبريشن هي كرييت. هنعمل كرييت لنيو ايفنت. نختار الكالندر بتاعنا اللي احنا هنبتدي نسجل عليه المواعيد، مثلا هنختار ده. هنا انت بتدي له بدايه ميعاد الايفنت او الحدث نفسه. هتدوس هنا، دي معناها ان الاي اي هو اللي هيقرر امتى الميعاد ده هيبتدي. لو احنا قلنا له احجز لي ميعاد بكره الساعه 5 هيحجزه بكره الساعه 5، بدايته هتكون بكره الساعه 5. وبرده النهايه بتاعت الحدث هنخليها ان الاي اي هو اللي يقررها. وبس كده، مش محتاجين اي حاجه تانية. الخطوه الاخيره ان انت هتيجي عند الاي اي ايجنت وتعمل له حاجه اسمها سيستم مسج. سيستم مسج دي فكرتها ايه؟ ان انت بتقول له انت ايه، ان انت بتفهمه هو عباره عن ايه، هو مهمته ايه. فاحنا هنا بنقول له ايه؟ بنقول له ان انت كالندر اسيستنت، انت مساعد للكالندر بتاعنا او للمواعيد بتاعتنا. مهمتك ان انت تعمل كرييت او تعمل ديليت او تعمل ابديت لحدث معين على الكالندر بتاعتنا. والخطوه اللي بعديها بتقول له ايه التولز اللي معاك. مثلا هنا عشان كنا حاطين تولز كتيره، فاحنا هنقول له ان في تول بتعمل كرييت، في تول بتعمل ديليت. بنقول له اسم التول ونقول له هي بتعمل ايه او امتى تستدعيها. في الاخر خالص بنقول له ان الميعاد دلوقتي هو. طب دي معناها ايه؟ ان انت بتقول له ان الميعاد دلوقتي هو كذا كذا، لان هو ما عندوش قدره ان هو يعرف الميعاد، فانت بتديه له. واخر لاين بتقول له ان انا لو ما حددتش امتى الايفنت ده هيخلص او امتى الحدث ده هيخلص، توقع ان هو ممكن يكون بعد ساعه. وبس كده، الموضوع بسيط جدا. تعالى بقى نجرب كده. لو فتحنا الشات وقلنا له احجز لي ميعاد بكره الساعه 5، هنا استخدم التول وحجز لك، وقال لك ان هو حجز لك ميعاد الساعه 5. وبكده انت عملت ايجنت يقدر يسجل لك كل المواعيد اللي انت عايزها. الخطوه بقى اللي بعد كده ان انت تحط كل حاجه تانية. احنا هنا حطينا ان انت ازاي تعمل كرييت لايفنت، ممكن تعمل واحده تانية ازاي تعمل ديليت لايفنت. لو حابين نعملها هنعمل هدوس على الكالندر برضو، جوجل كالندر ايفنت، بس بدل ما تبقى كرييت هتبقى ديليت. الايفنت اي دي بقى هتجيبه منين؟ هتخلي الاي اي نفسه يجيبه. طب ازاي؟ هندوس هنا ونحط له تول تانية في الكالندر برضو،
فكرتها ان هي بتجيب لك كل الايفنتات اللي موجوده عندك عشان تعرف تطلع الاي دي بتاعها. فنختار الكالندر، ندوس على ريتيرن اول، وتخلي الايجنت هو اللي يختار كل حاجه. ايه بقى اللي هيحصل هنا؟ اللي هيحصل ان هو لو احنا قلنا له اعمل ديليت لايفنت معين، هيروح الاول لجيت ميني ايفنت، يجيب كل الايفنتات اللي عندك، يجيب الاي دي بتاع الايفنت اللي انت اخترته، ويدخل على ديليت ان ايفنت، يمسح الايفنت اللي انت اخترته. لو جربنا كده مع بعض وقلنا له امسح لي ميعاد بكره الساعه 5، فاللي حصل ايه؟ ان هو راح جاب الاي دي بتاع الايفنت بان هو جاب كل الايفنتات، وبعد كده جاب الاي دي بتاعه، ورجع تاني على التول اللي بتمسح الايفنتات وراح مسح الايفنت ده. وبكده هو حاش الايفنت نفسه. اخر خطوه بقى ان انت تربطه باي شات عشان تعرف تتكلم مع الايجنت بتاعك. هنا احنا كنا رابطينه بتليجرام. لو ما تعرفش تعمل ده ازاي، هسيب لك فيديو كنت عامله قبل كده عن ازاي توصل تليجرام بالايجنت او بالاوتوميشن او بانت ان وتعرف تتكلم مع الايجنت بتاعك. هسيب لك فيديو كنت عامله قبل كده عن ازاي توصل تليجرام بانت ان وتعرف تتكلم مع الايجنت بتاعك. وهنا بقى توصله باي حاجه، وساعتها بقى تختار توصله باي حاجه عشان تعرف تتكلم معاه، توصله بتليجرام، واتساب، او حتى الشات بتاع انت ان نفسه. بس كده وكده خلصنا. زي ما قلت لك كل الحاجات دي ممكن تاخدها فور فري في السكول كوميونتي. هتخش على سكول، هتختار الفيديو اللي احنا عاملينه، هتلاقي كل حاجه موجوده هناك. هتلاقيها بالشكل ده كده بالظبط، اشتغل عليها، ابتدي عدل فيها وتعلم منها كل حاجه. وبس كده، اتمنى الفيديو يكون عجبك.